طب الأطفال بمستشفى محمد دباغين بالجزائر العاصمة والملقب بإكس مايو سابقا يعمل ضمن قيم روح العمل الجماعي والولاء والأمانة، فيهتم هذا القسم اهتماما كبيرا بتقديم أرقى مستويات الجودة في رعاية المرضى. في مصلحة طب الأطفال احنا لهنا عندنا في المصلحة هذه ندخلوا لأولاد المرضى، كي ندخلوهم للسبيطار عندنا كونسلتاسيون لي زورجونس، وعندنا ندخلوهم للسبيطار لوسبيتاليزاسيون، ندخلوا الأولاد من الصغير اللي هذا الزاد حتى ل 18 سنة ندخلوهم. الأولاد احنا اللي عندنا لهنا يجيو من القطر الجزائري كلهم. فهو فرع من فروع الطب يهتم برعاية الأطفال، ولذلك يشمل مختلف أوجه التطور والصحة البدنية والنفسية للطفل، بما في ذلك معالجة الأمراض والإعاقات والأمراض المختلفة، وكثيرا ما يمتد ليشمل الرعاية الصحية والوقائية. بدينا باش دخلنا حركات في الحقيقة مع الناس لي زيدوكاتور دي زيدوكاتريس، اختاروا لنا جونا من وزارة الشباب، ودرك عندنا زيدوكاتريس في الحقيقة اللي جاو من السبيطار. هادو لي زيدوكاتريس لي زيدوكاتور دخلوا لنا جاو دخلوا نشاطات نشاطات اللي تخلي الأولاد ما يقعدوش دائما في البنك تاعهم. الطفل كي يدخل هنا مع الأم ما يقعدش دائما في البنك تاعو قاعد ويستنى الطبيب يجوز والدواء، والعشيه يقعد الثمتاني وعبال كي تقعد وحدك تقلق. معنا دخلنا نشاطات في مضرب هكذا تشوفوا تشوفوه. هذه النشاطات فيها عديده نشاطات، كما الطفل يلون يخدم بيديه يشوف افلام، ولا كما النشاطات اللي درناها ثاني نشاطات يخرج يروح عنده يحوس مع الأمهات. يقوم هؤلاء الأطباء بتوفير الرعاية الصحية للأطفال من مختلف الفئات العمرية ابتداء من الميلاد وحتى مرحلة المراهقة، فهناك جناح خاص باستعجالات الأطفال الذي يقوم بالتشخيص الفوري للحالات المرضية الطارئة. هذه مصلحة الاستعجالات طب الأطفال تاعنا فيها بليزيور يونيتي. On a l'unité où on dit tout ce qui est pour les asthmatiques, les aérosols. On a une unité où on a des bureaux, où on fait des consultations spécialisées. Ça veut dire là, quand on a des maladies spécialisées, on leur ouvre des dossiers pour pouvoir après les brancher dans les consultations au niveau du service. Les médecins qui font des consultes spécialisées, qui sont endocrinos, les asthmatiques, plusieurs pathologies, les cardiopathes, ils ont un problème cardiaque. Là, c'est au rez-de-chaussée. On a un cabinet de pansement, on a une salle de déchocage. Là, oui, qui dit une urgence, des fois, on nous ramène des urgences, mais les écoles, ils disent directement, on a une salle de déchocage qui est équipée pour l'urgence. Voilà. Là, c'est au rez-de-chaussée. Au premier étage, on a un hôpital du jour. Là, c'est les enfants qui ont besoin d'hospitalisation. Quand on soulève l'urgence, avant de les prendre au service pour les hospitaliser et passent par l'hôpital d'urgence, des fois il y a un manque de place au niveau du service. On les prend 24 à 48 heures, le temps que la place se libère au niveau du service, et on les évacue. Et des fois, ils n'ont pas besoin d'être évacués au service. C'est un hôpital du jour, on fait leur traitement, on les traite, et directement de l'hôpital du jour, ils reviennent à Rome. تعتبر نظرة الطبيب الشمولية إلى الجانب النفسي للمريض مهمة جدا للتقدم بالعلاج، ومن الضروري عدم استثناء الجانب النفسي عند التعامل مع المريض، فهو يرى في الطبيب أملا لشفائه، حيث يأخذ كل كلمة يسمعها من الطبيب بأهمية كبيرة، بل ويتأثر بها ويبني عليها. هذه العلاقة الوثيقة بين المرض والحالة النفسية للمريض تم التنبه لها منذ القدم، فينبغي على الطبيب أن يوهم المريض بأنه بصحة جيدة، فمزاج الجسم تابع لأخلاق النفس.
C'est très important le rôle de psychologue au niveau de service pédiatrie. ناخذ الطفل من جميع النواحي. عندنا le médecin traitant اللي يبريزونت le côté organique. عندنا la psychologue اللي تتحدث عن الجانب النفسي للطفل. وعندنا aussi les éducatrices, les enseignantes اللي ياخذوا الطفل من النواحي الأخرى. Le service راهو vraiment avec des couleurs et tout وين الطفل ما يحسش باللي راهو في مستشفى وهذا يعاونوا اوسي لا بريز ان شارج تاع لي زيتوكاتريس اللي يديروا دي اكتيفيتي اي تو اوسي لا سكولاريزاسيون دو لونفون او نيفو دو لوبيتال اللي تكون هناك يقرا لا ماتيني لابريميدي عنده دي اكتيفيتي الوغ يكون عنده الوقت تاعو الوقت تاع الطفل معمر هذا اللي يقدر يعاونوا باش ما يخممش في المرض تاعو يعاونوا فيكمل الحياة تاعو بصفة عادية. ما يميز هذا الجناح بالمستشفى هو الديكور الخاص به، فمن يراه لأول مرة لا يعتبره مستشفى بل روضة للأطفال، فهو يحتوي على كل وسائل الراحة والترفيه، فتقام به عدة نشاطات مختلفة من بينها الزيارات الميدانية وورشات للطبخ والرسم هروبا من الروتين اليومي والجو العلاجي. نديروا بزاف نشاطات باغ اكزومبل اليوم كل ثلاثاء نديروا نشاط اتيليو دو كويزين نديروا اون ريسيت فاسيل لي زانفون باش يقدروا يطيبوها. والهدف من هذا النشاط ترفيه عن الاطفال هادو باش ينساو المستشفى وينساو المرض تاعهم وراهو بعاد على ديارهم، حتى الامهات تاعهم يشاركوا معنا في هذا النشاط. انا جينا هنايا باش نتعلموا نطيبوا الكهاب، طيبنا الكهاب. ونتمنى الشفاء العاجل لأطفالنا والعودة السالمة لأهلهم ومتابعة مشوارهم الدراسي.